مثلا حاجة تغلى يقولوا اما ناش ناخذوها، من بعد تلقاهم يعاودوا ياخذوا فيها. مش بالضرورة عليك تشري ما نعرفش قدام من كيلو زقوقو، هما حاطين ورقة minimum d'attente راهو ساعتين. عسلامة. عسلامة. شنو رايك في قفة الزوالي؟ قفة الزوالي، ايش معناها قفة الزوالي؟ معناتها المعيشة نتاعو، الغلة، الخضرة، اللحم. OK، الحقيقة انا حسب ما نشوفها، bon، ك étudiante ونعيش مع دارنا، نشوف اللي كل شيء الحقيقة غلي، فهمت؟ اما كيفاش صح يقولوا غلي وكل وما عندناش فلوس وما عندناش فلوس، ومن بعد في الاخر تلقاهم يشريوا، صح ولا لا؟ بالله في الاخر تلقاهم يشريوا، الفلوس تولي موجودة وقت. أنا شفت ثم تضارب ما بين كلام الناس وبين الواقع. oui. تقول فيهم ملزوزين انهم يشريوا. bon، ينجم يكون ملزوزين اي، اما فما حاجات bon ينجموا يستغنوا عليهم، ينجموا ما يشريوهاش. مثلا كيما زقوقو، ما نعرفش قداش ولا سومو، انا 60 ولا 70 الف، هذا معناها هذا estimation من عندي. مع فكرة المقاطعة في بعض الموارد الغذائية. oui، c'est ça، oui. الحقيقة يعني مثلا زقوقو مش بالضرورة عليك تشري ما نعرفش قدام من كيلو زقوقو وبندق وفستق و noisettes وهذا الكل، c'est pas forcément. يعني تنجم تعمل حتى عصيدة بيضة كيما في شوف لي حل وقتها جنان. نشوف الحاجات نجم خلات المعيشة تغلى، حسب ما يقال انه هو عدم مقاطعة المنتوجات الغالية. اي، خاطر مثلا حاجة، voilà، خاطر مثلا حاجة تغلى يقولوا اما ناش ناخذوها، من بعد تلقاهم يعاودوا ياخذوا فيها. ذيك علاش كي فما عليها برشا demande، الحاجة ذيك تزيد تغلى باش تقطع، وبعد ترجع بسوم اخر، بسوم اكثر واغلى، فهمت؟ لكن نتعداو لمرحلة الوضع الصحي للمواطن التونسي، شنو تقول لنا؟ الصحي الحقيقة ينجم يكون حاجة ما نعرفش انا، خاطر انا شو كيفاش انا ما نمشيش يعني للطب وكل، حتى كي نمرض الحقيقة ناخذ دواء pharmacie ولا حاجه، فهمتني؟ اما اخر مرة مشيت مع صاحبتي للسبيطار وداخت وكل، بالحق راهو فما كي نقول لك هما حاطين ورقة minimum d'attente راهو ساعتين. سامحني، ساعتين عبد ينجم يموت فيها، راه عبد سامحني يتقطع عليه نفس، يتيح له ما نعرفش السكر، عبد diabétique يتيح له السكر، بالحق اخطر حاجة تنجم تصير، نجم يموت، نجم يدخل في الكوما، فهمت؟ ما فماش هكا الرقابة وكا اللهوه وكا شنيا. حتى العباد كي تدخل من بعديك ماكش باش تلقى كالعبد اللي يفرح بيك، مثلا الطبيب تلقاه فادد اوف وندري شنو. معاملات. معاملات، voilà، c'est ça.